الإنفلونزا مرض ممكن يكون كتير خطير ويؤدي لحالات وفاة حتى عند الأشخاص اللي صحتهم منيحة. منشان هيك من بعد انتشار إنفلونزا الخنازير أو H1N1 بفترة 2009-2010، الإرشادات العالمية بتطلب من كل شخص عمره فوق 6 شهور وما عنده حساسية على البيض إنه يعمل لقاح الإنفلونزا بشكل سنوي. هاللقاح بجددوه كل سنة حسب الفيروسات المنتشرة وعم بتسبب أمراض بالعالم. كثير مهم إنه يتاخد هاللقاح أول ما ينزل، يعني بفترة تشرين أيلول، لأنه هو بحاجة لأسبوعين تيكون فعال ويحمينا من الفيروسات قبل الموسم. في بعض الأشخاص بيقولوا عملنا اللقاح وضلينا نرشح. هيدا اللقاح ما بيحمي من الرشح العادي، إنما بيحمي من الإنفلونزا الخبيثة يلي ممكن تكون كتير خطرة.